لا لا لا، يا نهار ازرق، دول طلعوا تيم وكلهم جايين، ده انا ما كنتش عامل حسابي لكده. طب هيل بسرعه ويلا بينا، يلا يلا بسرعه. يا ابني انا دماغي وجعتني يا ابني، رحت فين يا ابني؟ اخيرا لقيتك، اخيرا لقيتك. ده انت عيل بارد برود يا جدع. ده ايه ده؟ يا عم بنزل جيم تاني يا عم، ده ما كانش جيم يعني، انا مش عارف ده ايه الشغل ده والله. ده انتوا حاجه صعبه يا جدع والله. والله حاجه صعبه، الله يكون في عون الناس اللي بتصور دي والله. اه والله زي ما بكلمك كده بالظبط. يعني حتى بص الضرب هنا بيستفزوك بيه، يعني مش عارف ازاي. مش فاهم ولا فاهم حاجه ولا عارف افهم اصلا. المهم على اي حال، اللي كان بيضرب هنا ده فين بقى عشان نصور حاجه كويسه النهارده؟ بقالي زمن نفسي انزل مقطع كويس. ماشي يلا بينا. لحظه لحظه، ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا عم؟ في ايه يا عم؟ ايه يا عم الشغل ده يا عم انت؟ انا مش عارف امتى اللاعبين بتوع اللعبه ده يبطلوا غدر بالناس بقى. طب يلا نجري بسرعه طالما انا كده كده اصلا مش لاقيها، هجري بقى يلا. بس انا بس افنش الواد ده معايا كده بالظبط كده زي ما انت شايف. يلا بينا يا اسطى زي بعضيها مفيش مشكله. ماشي حلو جدا. ايه ده؟ لحظه يا عم. المهم وانا نازل ببص ورايا كده لقيت الواد ده نازل بالمظله، فقلت وراك وراك وزي ما تيجي تيجي. نعمل نفسنا بوت بقى زي ما انت شايف كده. نضرب طلقه بطلقه بقى. ايه ده؟ شكله جاي فعلا. تعالى يا اسطى تعالى اتفضل حبيب قلبي. مش عارف الواد ده اول ما جه عليا كده قام راجع تاني ماشي، مش عارف راح فين. ايه ده؟ لحظه لحظه، ده هو اللي هو سايق العربيه. تعالى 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 يا صاحبي، تعالى اتفضل حبيب قلبي تعالى. عايز تضحك عليا وتجري؟ مفيش يا اسطى الكلام ده، مفيش. ده كان زمان بس. تعالى تعالى بص اقول لك، انا انت المفروض تتفنش بوكسات، ايوه كده. ده ايه اللود ده كله ده يا جدعان؟ ده ايه ده؟ اللعبه دي بقت كريمه خالص الفتره دي والله. ده ايه ده؟ مش عارف واحد يقول ايه فعلا. 3 صناديق دول بس حاجه لوز والله، يعني فيهم من كل الاسلحه اللي في الدنيا. لحظه، مين ده كمان؟ اخد طلقه وجرى، مفيش مشكله ماشي خلاص حصل خير. مين ده التاني؟ مين ده؟ لحظه كده، ده في واحد واقف هنا فعلا اهو. لا ياد جامد ياض، لا جامد انت كده جامد. بص انت كده وحش. ايوه والله. اطلع بقى اطلع. هو ده الكلام. ماشي زي بعضيها. المهم اللي مشى ده راح فين؟ لان انا كده كده اصلا مش هسيبك تمشي. طب تعالى نلوت البتاع ده عشان شكله حلو كده عليه رمضان، وفاهم انت البتاع دي يعني الفوانيس والكلام ده، انا بحب الشغل الهبل ده. ماشي. حلو الاي ام جي ده برضو سلاح حلو برضو. يلا بينا ماشي ماشي حلو جدا. سكوب 8 بقى. نروح نشوف الدنيا تمشي معاهم ازاي. ده انا هنفخكوا يالا، بص هظبطك. بس يا رب ما يغدر بيا بس. ده لو لقيته اصلا. لحظه يا عم، ايه ده ايه ده ايه ده؟ انت طالع لي منين ده؟ انت بتيجي منين يا ابني انت؟ بس ماشي حلو حصل خير. هيت شوت برضو 2 هيت شوت حلو. اسكت بقى يا عم، اقعد يا عم ساكت. اقعد يا عم ساكت، ده انت جاي على غفله يا عم. اقعد ساكت، ده لو ما كانش الغفله دي ما كنتش عرفت تدمجني رصاصه واحده. ده انتوا اشكال غريبه فعلا. ده ايه ده يا جدع فعلا والله؟ وده منظر لعب ده؟ ماشي حلو حلو ماشي. مين ده؟ ده صاحبه؟ يا عم سهله بسيطه كده كده، انت وصاحبك هتموتوا يعني، ليه يعني حد منكم هيعرف يعيش؟ ده ايه ده؟ ماشي بس ثواني بس افنشه. او كده اصلا مش هيعرف يتعملوا ريفايف تاني. حلو جدا. ايوه ده صاحبه يا اسطى. بص بص ايوه هو ده هو ده هو ده. يلا بينا يا اسطى زي الفل جامد قوي كده. يا صاحبي بص انا زهقت من الاماكن دي، تعالى بقى نروح اماكن هاديه كده زي سكول كده مثلا. ايوه هو ده اللعب المظبوط. يا عم يا ريتني ما جيت اقسم بالله، ده انتوا حاجه غريبه. ثواني ماشي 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 حلو حلو على الهادي برضو. ممتاز. لا جامد يالا جامد، انت كده جامد يعني بيحدف ند فبقى جامد يعني. ماشي. هيل بس على ما يطلع انا مش هتحرك من مكاني. قال لا دي منظر نازله تنزلها برضو. بذمتك دي منظر نازله؟ يا عم اقعد يا عم ساكت. ده انتوا حاجات، ده انتوا حاجه مرض. ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ اول مره اشوف حد بيبص على حد من الشباك. انا والله مش عارف امثالك دول بيفكروا ازاي حضرتك، بس يلا مفيش مشكله ماشي ماشي حلو على اي حال. ايه ده؟ لحظه كده. تعالى انت التاني. ثواني يخرب بيت الشاشه يا عم، الله يخرب بيت الموبايل، الشاشه زحلقت مني والله. والله الشاشه زحلقت مني. ده يعني والله على اخر لحظه. شيء يعني صوابعي كده بس هي زحلقت من على الشاشه، بس الحمد لله. يلا عدت على خير. تعالى نشوف ايه الوضع هنا والتاني. مين ده؟ حلو خد رصاصه بس فلتت مفيش مشكله. اضرب يا حماده شاطر شاطر. طب دي ما جاتش ازاي؟ ماشي اضرب اضرب شطور يا بابا. اضرب يا حبيب قلبي اضرب يا حماده اضرب. ايه ده ايه ده ايه ده اللي حصل؟ الله يخرب بيتك، انت ازاي عملت كده يا؟ لا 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 لا. ده ايه ده؟ ده ازاي عمل كده ده؟ ثواني كده. صاحبه جاي يعمله ريفايف اهو. ماشي لحظه كده على الهادي كده. ماشي رصاصه. حصل خير ماشي حلو. يا نهار ازرق، ده التيم كله جاي، انا ما كنتش عامل حسابي كده. طب حلو يلا بينا. ماشي يلا اول واحد كده اول واحد يلا يلا. مين تاني؟ لحظه بس عشان شغل الغدر ده انا ما بحبهوش. ناخد بس كفر على الناس اللي قدام دي. تمام اهو جاي اهو. تعالى تعالى بس على مهلك على مهلك على مهلك. حلو جدا. على مهلك. ها مين تاني؟
مين تاني؟ ثواني بس على الهادي كده، عشان بس انا صراحه خايف يكون حد ورايا بس يغدر بيا فجاه كده. ثواني كده. اهو رايح هناك عايز يعمل ريفايف بس مفيش للاسف. والله بجد خايف يكون حد ورايا، بس ثواني كده. لا مفيش حد، خلاص يبقى نكمل مع بعضينا هنا كده تمام. نبوش بقى ولا ايه؟ تمام حلو جدا. تعالى انت التاني بس يا بابا. التيم كله كل سنه وانت طيب. ماشي حلو. ايه ده؟ لحظه بس، لحظه. ده في واحد هنا ولا لمحته؟ ثواني كده. هو ليه واقف كده؟ ده الواد ده في ماله؟ مالك ياض؟ في ايه؟ ايه يلا النظام معاك يلا؟ هو ليه واقف عامل كده؟ ملبوس ده ولا ايه؟ لا انا فهمت. ده عنده مشكله نفسيه. طب طالما كده بقى يبقى نخش بالطاسه. يلا يا صاحبي بالطاسه يا اسطى. بالطاسه يا صاحبي. ايوه كده. اضرب شاطر شطور. اضرب يا حماده اضرب. هو ده الكلام. ويلا بينا. يلا بينا يا اخي. ده بقت حاجه صعبه. المهم ان معانا هنا اخر ناس اهم. ماشي. في واحد هنا كده. ماشي على مهلك. خليه ياخد راحته برضه. ثواني وهيموت مفيش مشكله. خد رصاصه. ايه ده؟ يا عم انا مش عارف انتوا ازاي بتعملوا الدمج العالي ده بسرعه جامد قوي كده، مش عارف والله. ماشي على اي حال. هيل سريع كده. ماشي. هيل لان كده كده اصلا انا هخلص عليكم كلكم دلوقتي يعني اكيد يعني. كده كده هنفضكم لان هبوش عليكم اصلا. ماشي. على ما ايه يا ابن الغداره اللي عن ام غدروك ده؟ ايه ده يا عم القرف ده يا عم؟